بتديك قيمه للقوات المسلحه المصريه. نعم. الحاجه الثانيه تشجيع السياحه. النهارده حاجه المعارض بالظبط. ده انت جاي لك وفود بالدنيا، بتتكلم على 35,000 زائر بالظبط. وبعدين كل دول جاي لك يا احمد بيركب طيران، نعم. بيدفع فلوس، اقامه، فسح وبنادق، طبعا بيشوف المعرض يوم اثنين وبعد الظهر بيدفع. نعم. فدي كلها ميزه. طيب اللوحه اللي بعد كده، طب احنا بنستفيد ايه؟ مدى استفاده مصر. مهم ده. اولا احنا لن نتكلف اي تكاليف في هذا المعرض، بل بنكسب. امال مين بيتحمل؟ كل دوله جايه بتاجر البوث بتاعها وبتدفع لارض المعارض. مأجرة. امال انت ملف ايه سبيل؟ لا يا احمد، لا بتتأجر. وبعدين لعلمك شركات السياحه السلاح في العالم هي اغنى شركات، وبعدين شركه الادويه. انت فاهم؟ معرض الادويه بتجيب فلوس. فاذا بكسب. انا باجر الارض دي كلها. نعم. وبعدين هو الديكورات اللي اتعملت مين اللي عملها؟ مش عمال مصريين؟ نعم. وشركات مصريه، ووضب وتعالى وهات لي نعم. مكسب يا احمد. نعم. فاحنا بنكسب من هذه المعارض. تجاره المعارض في العالم مكسب. نعم. حتى زي ما انت قلت بتضيف للسياحه زائد انت، فانت ما خسرتش مليم، انت كسبت. عظيم. الحاجه الثانيه في المكسب، انا بسوق بطلع. نعم. النهارده دخلوا العربيات المدرعه، الطيارات المسيره الجديده بتشوف وبتقارن، دي بتروح المحل الثاني جنبك. نعم. انت بتروح مثلا روسيا عارضه الطياره بتاعتها المسيره، دي بتاعت مصر، المدى كام ودي المدى كام، الله المدايات زي بعض. نعم. الاسلحه زي بعض. نعم. طب بس السعر هنا ارخص واحنا ارخص. شفت انا الطياره الدرون من الطيارات اللي مصر صنعتها، طياره مش عارف بتطير على سرعه كام درون، وبتشيل 50 كيلو قنابل، يعني قنابل لحد وزن 50 كيلو، فتعمل يعني النهارده احنا مطيرين طياره كانت مفاجاه 24 ساعه طيران. تمام. انت طبعا مش عشان برضو الناس، احنا خدنا نو هاو من دوله وبالذات مثلا من الصين واولادنا طوروا. فلازم نبقى عارفين كده. نعم. احنا لكن ان شاء الله الحمد لله في الاربع سنين اللي فاتت عملنا طفره جديده. وبعدين طبعا احنا برضو بنستفيد ايه؟ بنطور الاسلحه بتاعتنا. يعني احنا مصنع قادر بتاع العربيات المدرعه. نعم. هو شغال في العربيات بتاعته، فالمهندسين بتاعه لما يروحوا بقى المصنع الجناح الروسي والجناح الامريكي، نعم. بيشوف العربيات التانيه اللي زيها. نعم. وبيتفرج هناك ايه مميزه عندي. فدي فرصه ان الناس مهندسينك مش يشوفوا كمان، يشوفوا ايه اللي موجود وايه تطوير وايه ناقص عنده. نعم. فدي كلها بتبقى نقل خبرات كمان. نقل خبرات بالظبط. نعم. احنا دخلنا منظومه المعارض وكانت حاجه كويسه جدا. عظيم. وبعدين ان انت بتعرف السلاح بتاعك داخل ايه في مجال الصناعات العالميه. كويس قوي. اتفضل. طيب مصر بتعمل ايه؟ احنا عندنا ايه؟ التصنيع العسكري. السلاح مين بيصنع؟ 4 حاجات.